السلام عليكم. كنبقى نستغرب فاش كنشوف التلاميذ طالعين للثانيه بكالوريا وما كيعرفوش كيفاش يحسبوا، كيبقاو يعتمدوا ديما على calculatrice في الحساب. والمشكل فين كاين هو انهم ما كيكونوش ضابطين les signes. اجي تفهم معايا les signes بواحد الطريقة مبسطه. غنبداو ب l'addition اللي هو الجمع. Pour additionner deux nombres خصك تكون عارف واحد اربعة الحالات: يا غيكون عندك même signe، يعني نفس الاشاره، يا غيكون عندك signe différent. نبداو ب même signe. يا غيكون عندك les signes plus، يعني نفس الإشارة، زائد زائد، يا غيكون عندك ناقص ناقص. باش نجمع جوج ديال الأعداد عندهم نفس الإشارة كنحتفظ بهذيك الإشارة وكنجمع الأعداد، كنحتفظ بالإشارة. كان عندي زائد زائد كنخلي زائد، كان عندي ناقص ناقص كنخلي ناقص، وكنجمع الأعداد. نجيو دابا نشوفو ملي غيكون عندي اشارة مختلفه: يا غيكون عندي زائد ناقص، يا غتكون عندي ناقص زائد. في الاشارة المختلفه، فاش كيكون عندي signe différent، كنمشي كنقص الاعداد، ولكن ما كنكونش عارف راسي واش غادي نحط زائد ولا ناقص. باش نعرف راسي واش غنحط زائد ولا ناقص، كنمشي كنشوف le plus grand في دوك الاعداد، يعني كنحط اشارة الاكبر، يعني تقدر تكون ناقص، تقدر تكون زائد. اجي تشوف معايا des exemples. بالنسبة l'exemple الاول، عندي plus 7 plus 9. كنلاحظ انني عندي هنايا signe بحال بحال، يعني même signe. ملي قلت لك ملي كيكون عندي même signe كنحاول نجمع الاعداد. 7 على زدت على 9 هي 16، وحيت عندي زائد زائد غنحتفظ بزائد. ندوزو للمثال الثاني، عندي moins 11 moins 3. عندي moins moins، même signe، احتفظ لي بديك ال moins وجمع لي الاعداد، 11 زائد 3 راه هي 14. غندوزو للحالة الثالثه، عندي ناقص 12 زائد 10. هنا عندي signe différent. ملي كيكون عندي signe différent كنشد الاعداد كنقصهم، يعني غنشد 12 غنقص منها 10، 12 ناقص 10 راه هي 2. وكنمشي كنقلب على ال signe ديال الكبير. فين هو العدد الكبير؟ هنا هو 12، يعني غادي نهز معاه ال signe ديالو هي moins. غندوزو للحالة الرابعه، عندي plus 21 moins 18. عندي signe différent، يعني اشارتان مختلفتان. قلت لكم كنقصوا الاعداد، 21 نقص منها 18 راه هي 3. وهنا اش غادي ناخذ؟ غناخذ زائد ولا ناقص؟ فين هو الكبير؟ هو 21، donc غادي ناخذ زائد. اجي نشوفوا هذا التعبير هذا. شوفوا التعبير، عندي plus 11 moins 9 moins 14 plus 17. هنا في هذه الحالة شوف انت كيف ما بغيتي تخدمها: يا غادي تمشي لهادو اللي عندهم نفس les signes وتحسبهم بوحدهم، وتشد هادو تما تحسبهم بوحدهم، يا بغيتي تحسب de la gauche vers la droite وانت غادي. غنبداو بشوية علينا، غنحسب هادو بجوج ونحسب هادو بجوج. Plus 11 moins 9، عندي هنايا signe différent، غادي نحاول نقص الاعداد، 11 ناقص 9 راه هي 2، وغناخذ الاشارة الكبير. فين هو الكبير؟ راه هو 11، يعني غادي نهز معاه plus. غندوزو لهنا، عندي moins 14 plus 17. هنا عندي عاوتاني signe différent، غادي نحاولوا نقصوا الاعداد. 17 نشدو الكبير نقصو من الصغير، 17 ناقص 14 راه هي 3. فين هو الكبير؟ هنا هو 17، غادي ناخذ زائد. هنا خرجنا فين؟ خرجنا في même signe، نفس الاشاره. ملي كيكون عندي نفس الاشارة راه قلنا لكم كتجمع، 2 زائد 3 راه هي 5، وعندي زائد زائد راه غنحتفظ بزائد. كون كانت عندي ناقص ناقص راه غادي ندير ناقص. هادشي راه باين وواضح. خلي لي في commentaire شحال كيساوي هاد التعبير هذا. كان معكم الاستاذ بدر في اول فيديو لسلسلة اساسيات الرياضيات. خلي لي follow وبقى متابع مع الاستاذ بدر باش تفهم اكثر.